شدها خليها فيديو. فيديو. هديتك فيصل العدل صديق العمر. قول كلمة اسمع. اليوم وش شعورك انت؟ يعني حدا بين اهله وناسه، يعني نتمنى انه كان في مجال اكبر نعرض كذا يوم على المسرح، بس كيف المهرجان. لكن حضور الشرطة دائما ما شاء الله. الله يخليك. يحمل وزن. الله يخليك. مرحبا بك في اي وقت. ممنونك ممنونك، شكرا لكم. سوريا ان شاء الله تكون دائما بلد حر في امان ان شاء الله. شو بتدرسي انت؟ بكالوريا. يلا الله يوفقك ان شاء الله.